حديث كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول في جوف الليل اللهم نامت العيون وغارت النجوم وأنت الحي القيوم لا يواري منك ليل ساج ساج يعني ساكن ولا سماء ذات أبراج ولا أرض ذات مهاد ولا بحر لجي ولا ظلمات بعضها فوق بعض تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم إني أشهد لك بما شهدت به على نفسك وشهدت به ملائكتك وأنبياؤك وأولو العلم ومن لم يشهد بما شهدت به فاكتب شهادتي مكان شهادته أنت السلام ومنك السلام تباركت ذا الجلال والإكرام اللهم إني أسألك فكاك رقبتي من النار. هذا عند الديلمي في مسنده لكنه حديث ضعيف.